ليك انتي؟ اه ليا. سبعينك؟ حبايبي. احسبوا لها ب90 جنيه. دي ب70 جنيه. ب70 دي ب100 جنيه. اوفر سايز النهارده ب60 جنيه. ده النهارده ب50 جنيه. كل ده ب140 جنيه. البولو النص الياقه ب100 جنيه. ده متطريز ب100 جنيه. اروح بعد العيب ب60 جنيه بس. كل ده ب100. كل ده النهارده معانا على 100 جنيه. النهارده ب60 جنيه لحد. كل ده النهارده معانا على 70 جنيه. ب110 لحد 3 اكس. ده النهارده ب60 جنيه طبعه وش. كل ده ب110 لحد 3 اكس. اسات خاصه ب100 جنيه. ده وش بس ب60 جنيه. كل ده النهارده ب70 جنيه. 35 جنيه. المايو ب35. النهارده ب60 جنيه الشرايح. النهارده على 50 جنيه. محانة على 60 جنيه طبعه وش وضهر. النهارده تطريز ب70 جنيه. 35 جنيه لحد 3 اكس. انا النهارده على 70 جنيه. رزق اللي يجي صح؟ على 50 جنيه. كل ده ب70 جنيه. النهارده ب80 جنيه والله. دي النهارده ب80 جنيه. المهم بالتفصيل هينزل لكم صور في نهايه الفيديو. هسيب لكم ارقام للتواصل طول عرض الفيديو. لينك التليجرام في اول تعليق. بالله عليكم لايك وشير. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد. فطاطري يا عاصم. الاخبار قلت لها هنبيع ببلاش النهارده بعد العيد. النهارده هنبيع لكم باسعار ببلاش بعد العيد. ده منفذ بيع مصنع اول يد. فهتاخدوا النهارده الشغل ببلاش من قلب مصنعهم. ايه الجمال ده؟ كام النهارده؟ ب60 جنيه. ده مقاساتها ايه؟ استنى لي بس تدينا ظهرها كده. دي النهارده ب60 جنيه. مقاساتها ايه؟ مقاساتها عروض بعد العيد ب60 جنيه بس عند مساهل. مقاس واحد ولا مقاسين؟ لحد 2 اكس ان شاء الله. تمام. بالوانها ب60 جنيه. الوانها عشان وقت الفيديو بس ما يطولش. كل حاجه الوانها متاحه. موديلات ثانيه اهي. بصوا كده كل ده النهارده ب60 جنيه لحد 2 اكس على 60 جنيه. تسلم ايدك. تمام. كل ما الفيديو يبقى خفيف بيبقى احسن ليكوا برضو. اي حاجه بالوانها. كل ده النهارده ب60 جنيه طبعه وش وظهر. حلو قوي على 60 جنيه. 60 جنيه. تسلم ايدك. عشان بس نلحق وقت الفيديو. عشان وقت الفيديو مش اكتر يا جماعه. بدلات كتيره جدا. بصوا اللي جاي. وش بس. ده وش بس ب60 جنيه. تمام. حلو قوي قوي على 60 جنيه. ركزوا معانا في العروض. احنا في القاهره العتبه شارع الجيش حاره الدسوقي قدام نمله مول على طول عماره الحاج علي حسن الدور الثالث مكتب يا مساهل. كل ده النهارده معانا. اديني وشها. طيب اخد سكرين. دي النهارده ب60 جنيه شرايح جديده لحد دبل اكس يا جماعه لحد 2 اكس. الشحن موجود من اول دسته. من اول دسته مشكله عادي. كل ده النهارده معانا على 60 جنيه طبعه وش وظهر. تسلم ايدك. تمام. عرض جديد عرض ال70 جنيه لحد 2 اكس. دي النهارده تطريز ب70 جنيه لحد 2 اكس. ركزوا معانا في العروض يا جماعه. كل العروض دي عند مكتب يا مسهل. بصوا الحلويات اللي جاي. الفراري. بصوا كل ده معانا النهارده على 70 جنيه طباعه وش وظهر ب70 جنيه. تسلم ايدك. تمام. بالوانها برضو. اي موديل هنا هتشوفوه بالوان وكميات. بصوا كل ده ب70 جنيه لحد دبل اكس يا جماعه على 70 جنيه. تسلم ايدك. تمام. عندنا شحن من اول 12 قطعه مشكلين باشا. كل ده ب70 جنيه. 70 جنيه يا باشا. تسلم ايدك. لو بتتابعوني فيسبوك او تيك توك الفيديو كامل هتلاقوه انزل لكم حالا على قناه يوميات مكه على اليوتيوب. تابعوني هناك. كل ده النهارده ب70 جنيه لحد 3 اكس على 70 جنيه. تمام. وانت طيب وبخير وصحه وسعاده. بص اللي جاي ده برده لسه مكملين عرض ال70 وربنا يسمعها حلويات. والله حلو قوي على 70 جنيه. كل ده ب70 جنيه لحد 2 اكس وفي موديلات لحد 3 اكس. ركزوا معانا. تمام. بصوا الجمال ده. كل ده النهارده معانا على 70 جنيه. طب والله العظيم حلو قوي قوي. دي النهارده معانا ب70 جنيه لحد 2 اكس. ركزوا معانا. الحاجات دي منفذ بيع مصنعهم فبتاخدوا اقل الاسعار يا جماعه. واللي بياخد قطعه زي لا دستة. تمام. كل ده النهارده ب70 جنيه يا جماعه. قطعي وجمله سعر واحد لكل اللي هيجي تبع مكه. تسلم ايدك. تمام. هتلاقي هنا موديلات عرضتها قبل كده. تمام. كل ده ب70 جنيه النهارده. مقاسات تلبس لحد 3 اكس. في موديلات 3 وموديلات 2 على 70 جنيه. تسلم ايدك. تمام. عايزاكم بس توحدوا الله وتصلوا على النبي ولايك وشير للفيديو. على طلاق غسيل ولبس. بصوا اللي جاي. اتفضل يا باشا. حلوه دي برضو. كل ده النهارده معانا على 70 جنيه. حلو قوي دي ب70. تسلم ايدك. تمام. كملوا معانا الفيديو فضلا وليس امرا. لايك وشير يا جماعه. احنا النهارده موجودين في القاهره العتبه شارع الجيش حاره الدسوقي قدام نمله مول على طول عماره الحاج علي حسن والدور الثالث مكتب يا مسهل. دي بقى اسمها حلويات. دي بقى حلويات. تجي لنا كده عشان الاضاءه اللي وراك بس. بصوا كده دي نص الياقه. لا ده دي برضو راوند. كام النهارده؟ ب 80 جنيه بس. ب 80 جنيه. لا اديني ظهرها معلش تاني.
بصوا دي معانا النهارده ب 80 جنيه حلو قوي والله. جنيه او 5 جنيه بس تلاقي خامه معاك بتاخد بتختلف. دي النهارده ب 80 جنيه حلو قوي. تسلم ايدك. تمام على 80 جنيه تلاقي خامه معاك يا مدام اختلفت بنسبه 90%. بصوا كل ده النهارده ب 80 جنيه تطريز بس. دي تطريزه على 80 جنيه. الظهر ساده والوش فيه تطريزه. كل موديل بالوانه. تمام تمام. بصوا اللي جاي البولو ديت. دي بولو برضه. الله بولو نص الياء. كام النهارده دي؟ ب 60 جنيه. دي ب 60 جنيه. دي بيكا يا جماعه. استنى لي بس افرد لي وشها. دي قطن مش بيكا. دي النهارده ب 60 جنيه. ان شاء الله. حلو قوي على 60 جنيه. بيكا بقى اهوت. تمام بس البيكا على موديلات مختلفة خالص. موديلات مختلفة. عايزاكم بس توحدوا الله وتصلوا على النبي ولايكات كتير يا جماعة. دي بيكا؟ اوفر سايز. ده جديدة دي. دي بيكا يا جماعة اوفر سايز بكام؟ 95 جنيه بيكا. طب والله العظيم شكلها تحفه. حلو قوي. منها موجود الوان كتير جدا. كل موديل يا جدعان بالوان. بس عشان وقت الفيديو ما يطولش بس معانا مش اكتر. تسلم ايدك. تمام يا باشا. بصوا اللي جاي اعدلها لكم. بس كام النهارده؟ بولو نص الياء ب 100 جنيه بس. البولو النص الياء ب 100 جنيه. انا كنت ببيعه ب 120 وب 130 جنيه. النهارده ب 100. تمام. زي ما هو انا نزله. حلو قوي. ده ب 100 جنيه. 100 جنيه بس. تسلم ايدك. تمام. البولو النص الياء ب 100 جنيه. تمام. الوان منه كتير يا مدام. كل حاجه بالوانها زي ما انت شايفين. الوان منه كتير يا مدام. تمام. بولو بقى كده حاجه ايه؟ تشتي الطرش. تمام. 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 ده لحد 2 اكس. ده اللي ياء. حلو قوي الحته دي على فكره. مقاسه لحد كام؟ ده لحد 6 اكس بس الاربعه والخمسه والسته بتاعه لسه ما جاش. لسه ما جاش. بس سعره كله موحد. تمام. كله ب 140 جنيه. ده بيكا يا جماعه على 140 جنيه. تطريزه من قدام كده زي ما انتم شايفين. تسلم ايدك. تمام. الله معانا برده حاجه زي كده ودي اوفر سايز. 100 جنيه. دي ب 100 جنيه اوفر سايز على 100 جنيه بالوانها يا جماعه. 2 3 على 100 لحد 3 اكس. تمام. 100 جنيه. ده طباعه من الظهر برده ب 100 جنيه. كل ده النهارده معانا على 100 جنيه لحد 2 اكس. تمام. بص اللي جاي برده. كل ده ب 100. تلحق يا ما تلحقش. يا تلحق يا ما تلحقش. كل ده ب 100 جنيه. تمام. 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 هتجي لنا بعيد عن الشباك يا كده يا كده يا عصر. نقفله. تمام. بصوا كده معانا. حلوه دي. كام برضو؟ 90 جنيه بالوان. دي ب 90 جنيه لحد 2 اكس يا عصام. ب 90 جنيه لحد 2 اكس. بالوانها كل حاجه بالوانها. الوان الصيفي شايفه مطرقعه اخضرات والوان ثانيه كتير. البسكوته يا باشا مستورد. الخامه البسكوته المستورد. كام النهارده؟ مش هبيع 150. قول لي. ولا 120 ولا 110. 90 جنيه ب 90 جنيه. الخامه البسكوته على 90 جنيه. الوان كلها موجوده يا باشا. كل درجات الوان الكافيه بتاعها تحفه. ابيضات واسودات وكله ان شاء الله موجود. تمام كله موجود. تسلم ايدك. انا كده يا باشا في حاجه زي كده 110 اهي. عايزاكم بس ايه لايك وشير كتير للفيديو يا جماعه. كام النهارده؟ 100 جنيه. جيب 100 جنيه. عرض 100 جنيه. برضه لحد 2 اكس يا عاصم. ان شاء الله ب 100. تمام. قول. بص لا كام النهارده دي؟ 100 جنيه. ب 100 جنيه. احنا كنا عرض. الله تحفه حلو قوي. لسه كنت اقول له اديني ظهرها معلش. كل ده ب 100 جنيه النهارده لحد 2 اكس. حلو قوي. كنا عارضين منها اسود قبل كده جوه في فيديو قبل فات وكانت الخامه عجباني قوي. تسلم ايديك. اتفضلي خش ما تقلقيش. بص كده. بصوا الحلويات كام برضو؟ 100 جنيه. ده متطريز ب 100 جنيه. تيشيرت مطرز ب 100. 100 جنيه. تسلم ايدك. تمام. 100 جنيه. كملوا الفيديو يا جماعه للاخر ولايكات. معانا برضو حاجه زي كده. كام طيب؟ 100 جنيه. ظهره طيب تاني معانا. كل ده ب 100 جنيه النهارده لحد 2 اكس. 100 جنيه على 100 جنيه. خاماتها موميه. دي حاجه تحفه عشان تبقوا عارفين. بس مفاجاه بقى. المفاجاه وربنا المفاجاه. تمام. وكمان المفاجاه كل فيديو يطلع لنا مفاجاه في النص كده. بص شويه خامات شويه موديلات بتاع وسط البلد. صل على النبي. اللهم صل وسلم وبارك عليه. تمام. التقفيله وزي الفل قدامك يا باشا. تسلم ايدك. كام؟ لارج اكس 2 3 اكس. لحد 3 اكس. كام معانا لحد 3 اكس؟ ظهر اهوت. قبل ما تقلب طيب لحد 3 اكس بكام؟ 110. اديني ظهرها معلش ياخدوا سكرين. كل ده ب 110 لحد 3 اكس. تمام. حلو قوي. خدوا سكرين يا جماعه بالسعر. ادي واحده. تمام. كله ب 110 اللي انت هتوريه لنا؟ ان شاء الله. تمام. ادي موديلات. بصوا كده معانا يا باشا. يلا وعدت التكوين بتاعها.
بص بص تقفيله حلو قوي على فكره. ربنا حاجه محترم. كل ده النهارده معانا على 110، ركزوا كل ده ب 110 لحد 3 اكس. الناس اللي بتاكل عيش حلوه الحته دي قوي على فكره. الناس اللي بتاكل عيش وبتبيع ده تمام انت فاهم حاجه. تسلم ايدك. ده اللارج على 110، اللون ده شيك قوي. ست موديلات فوق، ست موديلات على نفس الخامه والموديلات مختلفه. ما تلحقش يعني، خمس ست موديلات نفس السعر ونفس الخامه بس الموديل مختلف. طبعا تمام طبعا. بصوا اللي جاي، حلوه دي برضه. الظهر ساده ساده. كل ده معانا النهارده ب 110 يا جماعه لحد 3 اكس ب 110. حلو قوي والله، تحفه وخامتها حلوه جدا. تسلم طبعاً. ايدك تمام. بدايه ركزوا، لسه في معانا لسه تاني. بص دي بقى والوانكم الجديده دي، دي اسمها بوقع الوش يعني. بقى لما اديك الخامه البوليفار ديت يا باشا امسك دلوقتي خامه لوكسيات ب 110 لحد 3 اكس طباع وش وضهر، حاجه فخامه على 110. تسلم ايدك. الله حلو قوي قوي والله العظيم، تحفه تقيله ومحمله. واللي يجي اقول لكم عليه حلو وتحفه اسالوا عليه، لو الخامه ما طلعتش بجد بوم ما تاخدوهاش. الحمد لله والشكر لله. انا لما اكون خامه خفيفه بقول لكم خفيفه شويه يا خشنه شويه، لا بس الخامات ام 100 و110 دي تحفه. الله حلو ده 110. كل ده النهارده ب 110 لحد 3 اكس، تعمل لهم عرض فخامه ب 110 والله حلو قوي. تسلم ايدك تمام. حلو قوي التشكيل ما شاء الله عليه النهارده. هنشوف برده موديل تاني. لو بتتابعوني فيسبوك او تيك توك الفيديو كامل نزل لكم حالا على قناه يوميات مكه على اليوتيوب، ادخلوا شوفوه. تعال لنا بالفطير والحلويات دي. تعالى يا باشا، دي الموديل اللي احنا قلنا اللي فاضل. بصوا كده معانا، حلو قوي ده. ده الوش تمام، وكل ده ب 110 لحد 3 اكس. ده تطريز. تطريزه اهيت تمام، مش طباعه اهي تمام. دي تطريزه والظهر طباعه. هتقول لي ازاي ب 110؟ كل ده النهارده ب 110 لحد 3 اكس، وطباعه ب 30 جنيه والقماش مش عارف بكام تمام، والتصنيع بكام. انا بلاحقها غير ب 110. ب 110 يا جماعه، والتفيت زي الفل. تسلم ايدك تمام، حلو قوي تمام. لوكسياتنا بقى، لوكسياتنا بقى عايزين. بصوا عايز اقول لكم في تشكيل لوكسيات رهيب هنا يا جماعه. بصوا الحلويات وسعر مصنع بكام النهارده؟ 155 جنيه. لحد كام اكس يا عاصم؟ 150 جنيه بقى 155. 155 لحد ايه؟ 2 بس. لحد 2 اكس. تسلم ايدك. بقيت عرض اللوكسيات 155 بقى. 155 جنيه. كنا بنبيع 160 وب 165، دلوقتي بقى ب 155 جنيه. كل ده ب 155 لحد 2 اكس. اي موديل بالوانه يا جماعه هنا؟ الاوفر سايز. بكام؟ 155. ده سدم الظهر 155 جنيه اوفر سايز. الاوفر سايز النايت اللوكسيات. اه كام النهارده؟ ب 180 بس، مش ب 180 جنيه اوفر سايز ب 180. تمام اتفضل يا باشا. بصوا كده كام النهارده؟ 155. 155 مش هقول لك 160 جنيه. تمام. بصوا الظهر بتاع دي حلو قوي 155. كل ده يا جماعه اطباع وش وظهر ب 155. بصوا كده كمل معانا. يلا يلا. كل ده ب 155. لا قول سعرك، لا قول سعر غلط. هو شغال 155 كله ب 155. تمام هو مسامح يا جماعه. في ايه تاني معانا؟ كل المقاسات لحد 2 يا عاصم، لحد 2 اكس يا باشا. وفي شغل اوفر سايز يلبس معاكم 3. حلو قوي. كل ده ب 155. اللي عايز شغل سيمبل موجود ان شاء الله. البي دي جديده قوي، والبي اللي فوق دي هي هي ولا واحده ثانيه؟ واحده ثانيه. ده النهارده ب 155 برضه. تمام بص حلو قوي. كل ده ب 155 جنيه. بيخلص وبيتكرر بيجي غيرها. وبتيجي موديلات جديده. موديل تمام. وانتوا خلصان هديك موديل احسن منه. تسلم ايدك. حاجه ثانيه ست الكل. بصوا الحلويات. كل ده النهارده ب 155 جنيه. تسلم ايديك تمام. كله ب 155. حلو قوي دي. تسلم ايدك تمام. الاوفر سايز ب 155 جنيه سعر مصنع. التشكيل كله على 155 يا جماعه النهارده. اه دي اللي حلوه قوي عجباني دي جديده. بصوا 155. كل ده ب 155. الاسود بتاعها تحفه على 155. مقاسات خاصه لحد 6 اكس. لحد 6 اكس ان شاء الله. كام لحد 6 اكس؟ يلا ب 180 بس. ب 180. بصوا كده لحد 6 اكس ب 180 جنيه. حلو قوي دي برضه. ربنا بحر. بألوانها. تمام. حلو قوي على 180. حلوة جايبة مدام. اللي اسمها نقطة ايه؟ نقطة الموسم. تمام لقطة الموسم. اه والله العظيم. عندنا شوية تيشيرتات عظمة والله يا جماعة. اه ده بيك سايز. كام البيك سايز؟ كام بقى؟ قول لي كام؟ عشان خاطر مكة. قول لي عشان مكة كام؟ على كل فيديو لو تلاحظ بعمل عرض المكة.
تمام. عرض المكتش يا حبيبتي. اه طبعا 100 جنيه بس. اديني وشها بقى. مقاسات خاصه ب 100 جنيه، ده عرض مكه النهارده ب 100 جنيه. حلو قوي ده، تسلم ايدك. تمام. الوان منه طبعا زي ما احنا متعودين، الوان كتير موجوده. تمام. محيرات، المحير الشغل كله كميات الشغل. بص ما بنعملش عرض على قطع ولا اثنين ولا لسه ولا ولا اثنين، بنعمل عرض على كميات يا جماعه. موجود. تسلم ايدك، ده مصنع يا جماعه. كام النهارده؟ ب 80. ركزوا معانا في العروض. 80 جنيه كل دي محيرات. 80 جنيه كل المحير النهارده ب 80 جنيه. 80 جنيه يا باشا. موديلات كتير على 80. بس بقى الخامه دي بقى، الخامه دي بقى وربنا يا جماعه الخامه دي اسمها سنجل لفه ساعه ب 80 جنيه بس. استنى لي بقى كده. طيب قلبي بيوجعني. الله حلو قوي دي النهارده ب 80 جنيه، والله تحفه. قلبي تلبس لحد محيرات اللي هي 14 15 سنه. اه حلو قوي ب 80. شغل لوكس، تاخدي تيشرتات خروج لابنك كده للدروس ب 80 جنيه. كل ده ب 80 جنيه على شروال قمر برضو بنفس السعر كده، وتبقى عملتي له طقم حلو للدرس. كل ده ب 80 جنيه. حلو قوي ده ب 80. طباعه وتطريز وكله على 80 جنيه. 80 جنيه يا باشا. بصوا كده، وكل الالوان دي برضو ب 80 جنيه. حلوه جدا دي. والكحلي اللي بعدها 80. انا خايف انسى حاجات مع بعض. الكحلي دي 80. والله ما زعل. والله حلو قوي. 80 جنيه تحفه دي. ايه الحلويات دي؟ ب 80؟ 65 بس. 65 كمان. والله طب والله حلو قوي على 65 جنيه. النهارده معانا على 65 شغل قمر. والسبايدر مان. والسبايدر مان. تمام. بكام؟ 65 بس. 65. تمام. العرض اللي جاي 65. عليكي بس خامة السبايدر مان دي عاملة ازاي بالله؟ استنى ياخدوا سكرين بس ب 65 جنيه. يا وشي. طب والله حلو قوي 65 جنيه. تسلم ايدك. تمام على 65. تمام. بص اللي جاي ده اللي فيه منه اللي هو المقاس الرجالي نفس ال الموشن ده. دي برضو بكام؟ طب كام دي يا عاصم؟ 80 جنيه. ب 80 جنيه حيرات على 80. تسلم ايدك. تمام. حلو قوي. في ايه تاني معانا؟ اوريكي حاجه بس كده صغيره. بالله تاني صغيره بس نشوف على ده. انا خايف في حاجات كتيره جدا فعلا. انا عايز اقول لكم مش كل حاجه بنعرضها، بسيب لكم لينك التليجرام في اول تعليق. الشغل كتير. كام دي؟ 155. 155 جنيه بس. تمام. حلوه الحته دي على 155. تمام. نعرف كام دي تاني؟ معلش كده في السريع. تمام. كم؟ عارف الدنيا معاكي. بصوا كده على 155. اعذروني والله اليوم زحمه معانا والنور بياخد وقت كتير جدا مننا اللي بيقطع ده. ده برده كام؟ 155. 155 جنيه. حلو قوي. لحد 2 اكس برده يا عاصم ان شاء الله. لحد 2 اكس على 155. هتلاقي دلات اكتر من اللي انا عارفها. اه طبعا كل مره اقول لهم يعني. كده على 155. كل ده النهارده ب 155 جنيه. اطبع وش ودار لحد 2 اكس ابو 155. عروض كتير جدا. كملوا الفيديو لايك وش. نكمل مع بعض. ايه تاني؟ محير. كامل محير. بص الطباعه عامله ازاي؟ ده حلو قوي وربنا. الطباعه دي 3 دي والله تحفه. 3 دي ايه؟ 3 جي. اه 3 جي اهيت. كام النهارده؟ 50 جنيه بس. انا كام حاجه جنبيها ده يا حاج؟ مفيش منهم غير بتاع 2000 حته بس. كام؟ ب 100؟ ده عرض المكه برضه. هيعمل لنا عرض. استنى كام النهارده؟ المكه بس 100 جنيه يا مدام. ب 100 جنيه عرض مدام؟ اه عرض المكه ليك انت؟ اه ليا. متابعينك؟ حبايبي. احسبوا لها ب 90 جنيه. ب 90 جنيه. دمر الاسعار. ده عرض المكه ده ب 90 جنيه. ده شغل لوكس ب 90. عرض مكه. تمام. الشات ده ب 90 جنيه. ب 90 جنيه حته لوكس قمر ب 90 جنيه. تسلم ايدك. تمام. اقطان يا جماعه لوكسيات بالوانها. 10 موديلات. تمام. تسلم ايدك. كله على 90؟ كل ده ب 90 جنيه. 90 جنيه بس. اكبر مقاس فيه لابس قد ايه يا عاصم؟ لابس معاك يا ست الكل 13 مثلا؟ 12 سنه. 12 سنه. 12 سنه يا جماعه. ده المرحله اللي هي الوسط اللي تلبس من 6 ل 12 كده. وده عرض مكه النهارده ب 90 جنيه. ده عرض للمتابعين على 90 جنيه النهارده. حته لوكس الشياكه فخامه بالوانها. لا وعندنا كميات. الشغل سريهات يا جماعه مش قطع ولا بواقي. ركزوا معانا. سريعا عشان الوقت. بص انا عماله ابص واخطفكم سريعا كده، وفي حاجات كتير بنفوتها في الفيديو. عليه الصلاه والسلام. تمام. ومتابعين بالي تيجي انا مع عم هنفرجهم بقيه الموديلات. بص حته حلوه والله. طب الظهر بتاعها تحفه تحفه دي النهارده معانا. شوفوا قلب الظهر بتاعها. اه والله وهي بتتفتح. كل ده النهارده ب 90 جنيه. حته قمر ب 90. تسلم ايدك. تمام. نيجي بقى المايو البحر. 35 جنيه. المايو ب 35 جنيه. ب 35 جنيه لحد كام اكس؟ على 35 جنيه لحد 3 اكس. 35 جنيه. حلو قوي.
كل ده ب 35 جنيه لحد 3 اكس يا جماعه. حد خطاب من برنامج 70 جنيه يا حبيبي يلا. بصوا كل ده ب 35 جنيه. 35 جنيه يا باشا. حلو قوي المايو على 35 لحد 3 اكس. تسلم ايدك. القطايه دي ب 70 جنيه. 70 جنيه بس. دي قطن على 70 جنيه. ربنا تخش في الحديد ما تكسروش. مقاساتها لحد 2 اكس. لحد 4 اكس. لحد 4 اكس 70 جنيه. حلو قوي. الوانها كلها متاحه يا عاصم. كل الوانها موجوده. كملوا الفيديو لايك وشير بالله عليكم. في ايه تاني معانا؟ 50 جنيه بس. اه ده برموده. برموده محير بكام؟ استنى لي اخد سكرين. يلا اهو. وقف لي طيب ده ب 50 جنيه. 50 جنيه بس. ده النهارده على 50 جنيه محير يا جماعه. حلو قوي. تسلم ايدك. والبناطيل الحريمي دي؟ اقول لك يا باشا 50 جنيه بس. ده برضو استنى لنا طيب ب 50 جنيه. حلو قوي على 50 جنيه النهارده. جبردين ب 50. البنطلون ده ب 35 جنيه بس. البنطلون الحريمي ب 35 جنيه. يا بلاش والله على 35. فوق ال 20 نقشه على 35 جنيه. بس تسلم ايدك. تمام. القمصان قميص رجال حد كام اكس يا عاصم؟ مصايف بقى وبتاع. ده حد مقاس 3 اكس. هو عامل كام؟ 170 بس. 170 ل 3 اكس بالوانه برضه يا باشا. مش هفتح على فكره بس نفس السعر ولا ايه؟ على 170 برضه؟ قميصها يتراوح من 170 جنيه تمام ل 190 جنيه. اغلى قميص النص ما زدتش عن كده. ما زدتش 170 و190 جنيه. ده ب 190 لحد 3 اكس وده 3 اكس. تمام. تسلم ايدك. تمام. انا فيك خامة قميص موت اسمها فيش طرش. معرفش بيقول الاسامي دي منين يا عاصم. بص الله حلو قوي. ده ليكرا جبردين ليكرا ده ولا ايه؟ ولا قطن ليكرا ولا ايه؟ مش عارفه. كام ده النهارده؟ ده ب 210. ب 210 لحد 3 اكس برضه. ان شاء الله. على 210. تسلم ايدك. تمام. يا باشا. ده ايه ده؟ بنطلون ولا شروال ولا ايه؟ برموده خاص. برموده مقاس خاص. بص كده. ده برموده مقاس خاص على 110. 110 بس. تسلم ايدك. تمام. مقاسات لحد كام؟ دوت 4 و5 اكس. 4 و5 اكس. تمام. ده شورت قطن. 65 جنيه. ب 65 جنيه. الالوان كلها موجوده والكميات كلها موجوده. لحد 2 اكس. طبعا. ده منفذ بيع مصنع بتاخده اقل الاسعار وكميات موجوده. ترنجه الحريمي دي. ترنجه حريمي. ترنجه الحريمي دي. تمام. تمام. دي حته حلوه قوي محترمه وتقيله. البنطلون بتاعها يا باشا. لحد كام اكس طيب؟ تمام. ده لحد مقاس 3 اكس. 3 اكس عامل كام؟ ده مقاس 3 اكس بتاعها. تمام. سعره؟ ده 420 جنيه المدام. 420. ان شاء الله. تمام على 420. إن شاء الله. تسلم ايدك. تمام. مقاس خاص. ترنجات مقاسات خاص. ده رجالي مقاس خاص. لحد كام اكس يا عاصم؟ لحد 4 اكس. لحد 4 اكس موجود والوانه برده موجوده. ادي بنطلونه. تمام. تمام. تيشيرت اهو يا باشا. وادي التيشيرت. كام النهارده؟ 320 جنيه. ده النهارده ب 320 جنيه مقاسات خاصه على 320 جنيه. تمام. تمام. تسلم ايدك. في ايه تاني معانا؟ شايفه منه في احمر وفي الوان تانيه. مقاس خاص القاسم. تمام. تمام. 400 جنيه بس. ده ب 400 جنيه القاسم. ماركة بس. محترمة وحلوة قوي. تسلم ايدك بس. تمام. ده 400؟ ان شاء الله. ده القاسم مقاسات خاصة على 400 جنيه. بص اللي جاي ده ب 300 جنيه. مقاسات عادية ده صح؟ اه لارج اكس 2. لارج اكس 2 على 300 جنيه. هاجي لك انا كده يا عاصم. عايز اقول لك في تشكيل حلو جدا من الترنجية. نكمل مع بعض. نعم. قول لي. الطقم ده. ده طقم. تيشيرت. ده تيشيرت مطبوع ورق قدام اهو. طباع وش وظهر. قطن اهو. تمام. بنطلون سوفت. والبنطلون بتاعه سوفت. بعناه بكام؟ بكام النهارده؟ 200 جنيه. ده ب 200 جنيه. ده طقم خروج النهارده يا جماعه على 200 جنيه. 200 جنيه. التيشيرت بالقميص بتاعه والتيشيرت بتاعه على 200 جنيه. 200 جنيه. تسلم ايدك. تمام. هنكمل مع بعض. عرض 50. عرض كام؟ 50 جنيه. 50 جنيه. بص الاستاند ده كله كده ب 50 جنيه. ده ستيتش يا جماعه ب 50 جنيه. شايفه ستيتش ورا اهو ب 50 جنيه. استنى لي اخد سكرين. هات لي الستيتش ده كده. يعني ده التيشيرت ده ب 50 جنيه يا جماعه. ستيتش حلو قوي. حلو جدا ده. بصوا كده ده كام؟ 50؟ ده ب 50 جنيه. ده بيبيع كده سنه سنتين على 50 جنيه. كل ده النهارده ب 50 جنيه. حلو قوي. تمام على 50. 50 جنيه باشا. تمام. واللي جاي؟ 50 جنيه. استنى لنا يا عاصم. هات وش حاجه نشوفها. يلا بينا. وش نشوفه. ده النهارده ب 50 جنيه. حلو قوي. الاطفال وظهر ب 50 جنيه. تسلم ايدك. تمام. 50 جنيه باشا. كل العرض ده النهارده على 50 جنيه. دي حاجات قطع بقى. رزق اللي يجي صح؟ على 50 جنيه. 50 جنيه. تسلم ايدك. تمام. حلو قوي. معانا ايه تاني؟ ازدال حريمي. ازدال حريمي.
كام النهارده؟ 140 جنيه. 140 والتايجر ده برده ب 140. كل ده ب 140 جنيه. 140 جنيه اديداس ده ماشي. تمام على 140. تسلم ايديك. تمام. القمصان قميص العسل ده ب 220 بس. ده ب 220 جنيه. حلو قوي على 220. موديلات منه كتير. تمام. والشراط دي النهارده كام؟ ده شورت ده اديداس ب 125. ده ب 120. البرموده ب 120 جنيه. الشورت ده يا باشا اهوت. اللي هو ده. ده واحده اهي. تمام. دي ب 70 جنيه. ب 70 جنيه. طب واللي جنبه ده كام الجبردين ده؟ اه. 125 جنيه. 125 والنصين ده يا عاصم. تلحق ما تلحقش. 70 جنيه. ب 70 جنيه. تسلم ايدك. تمام. الشورت العسل دي. الشورت العسل. ب 125. 125 جنيه. جيب باجي وسوستتين. تمام على 125. يا عم انت حرام. اقول لك انا حرام يا عم انت مالك انت. 125 جنيه. انا بسرق بضاعتي. بصوا ده برده 125. 125. كل ده ب 125. المقاسات لحد ايه؟ سوفت مضلع يا جماعه. لارج اكس 2 3 اكس. لحد 3 اكس. تسلم ايدك. تمام. الشرايط يا باشا اهو يا باشا. الشرايط الجديد. 150 جنيه بس. ده ب 150 جنيه. ده ب 150. حلو قوي على 150. تسلم ايدك. تمام. قول يا باشا. في تاني معانا. البنطلونه دي. البنطلون. ب 160 جنيه. 160. بصوا زي ما هي. 160 جنيه. تسلم ايدك على 160. تمام. 150. ده ب 150 جنيه واللي في ايدك. على 150 بالوان. تسلم ايديك. تمام. ايه تاني معانا؟ يبقى طالعين 110. وريهوني يا باشا. ورينا كده فين؟ يا باشا ب 150 جنيه يا باشا. ده برده معانا على 150 جنيه. ده خروج يا جماعه كده على 150. بصوا ده الغطس المستورد. كام النهارده دي؟ 200 جنيه. ب 200. 200 جنيه يا باشا. بصوا غطس مستورد على 200 جنيه. تمام. كل ده ب 200. تسلم ايدك. تمام على 200 جنيه. الخاص بتاعه؟ اه. اللي هو الخاص بتاعه؟ اللي هو 3 4 5 اكس. تمام. مش هقول لك ب 250 جنيه. قول لي بكام؟ هقول لك ب 200 جنيه برضه. ب 200 جنيه. ده مقاسات خاصه على 200 جنيه غطس. حلو قوي ده. تسلم ايدك. تمام. 200 جنيه برضه. في تاني معانا يا عاصم. القميص احنا القميص جوه كام نقشه؟ تمام. ما تنوش حق. حلو قوي. ده اللي قلنا عليه بكام؟ يا حاج القميص يا حاج 170 جنيه بس. 170 لحد 3 اكس. 170 وربنا ب 170 جنيه بس. كل ده ب 170 لحد 3 اكس. تمام. تمام. 170 جنيه بس. في حاجه 3 اكس ب 170 وفي حاجه ب 190 مش كله 170. تمام. كمل معانا. 180 جنيه. ده ب 180 بالوانه. الحته السوفت المستورده دي ب 250 جنيه. حقنا الله. حلو قوي دي. 250 جنيه. جيب 250. حلو قوي. شكلها حلو جدا دي. على 250. على محط ازاي؟ بصوا ده. ده عامل زي الكلاسيك. سوفت مستورد. 280 جنيه. ب 280. هتقولي ليه بقى؟ اه. كمضة في الصيف ما بتحرركش، ما فيهوش بلستر، في الشتاء. تمام. بتدفيك. حلو قوي. على كام قلنا؟ 280 جنيه بس. 280 جنيه. ان شاء الله. تمام. في ايه تاني معانا يا عصر؟ قول يا باشا. بص دي برضه 110. ده النهارده ب 110 بتاع 500 حته. تمام على 110. تمام 110. ده برضه ب 110. تلحق يا ما تلحقش. تسلم ايدك. تمام على 110. كل ده كام؟ 130 جنيه بس. ده ب 130 جنيه. السرير دي عند العبد اللي ب 130 ب 130. 110. ده برضه ب 110. 110. حلو جدا ده. تمام. لو لسه مكمل للاخر بالله عليكم لايك وشير فضلا وليس امرا. بصوا ده برده حلو قوي. ده مضلع كام؟ 120 جنيه. 120 جنيه لحد 2 اكس. اه لحد 5 اكس. ده لحد 5 اكس. طب والله حلو قوي. تمام. انت ولزك يا زميلي. حلوه دي برموده. بصوا البرموده دي مع القطاب ب 70 جنيه عندي. حلوه البرموده دي. 110 والقطاب 70 جنيه. يعني عملت لك طقم مثلا ب 180 جنيه. يعني دي ب 110 لحد كام اكس؟ طيب لارج اكس 2 لحد 2 اكس يا جماعه على 110. تسلم ايدك. في ايه تاني ما جبناهوش؟ قول يا باشا. البرمودات الخاص. برمودة الكتان دي بقى. الكتان. 500 مره. تمام. كام النهارده الخاص؟ ب 55 جنيه. ب 55 جنيه مقاسات خاص. 55 جنيه. حلو قوي قوي. تسلم ايدك. زي ما عندنا ب 100 وي عندنا ب 55. وعندنا ارخص كمان. كام؟ 55 جنيه. 55 جنيه مقاسات خاص يا جماعه على 55. حلو قوي. 110. دي برده ب 110. 110. تسلم ايدك. في الباقي بتاعتها. برضه ب 110. 110. كل ده ب 110. مقاسات لحد كام دي؟ 4 و5 اكس. 4 و5. يعني مقاسات خاصه ان شاء الله. تسلم ايدك. تمام. ماشي يا راجل شدنا قوي. حلو قوي القميص ده. 190 جنيه. ده اللي هو ب 190. برضه بالوان. ده مصايف. ده مصايف يا جماعه. 150. ده ب 150. 150. اللي فوق ده ب 150 يا جماعه. ابيض 150. كل ده ب 150 اهو يا جماعه على 150. تسلم ايدك.
خلصت جولة النهارده يا جماعه من عندي يا مسهل. العنوان بالتفصيل هينزل لكم صور في نهايه الفيديو. هسيب لكم ارقام للتواصل طول عرض الفيديو، لينك التليجرام في اول تعليق. بالله عليكم لايك وشير، بحبكم في الله، واشوفكم على خير في فيديو جديد ان شاء الله. هنيجي بقى للعنوان، احنا واقفين فين؟ قدام مول سيبس في شارع الجيش، والمكتب اللي صورنا فيه موجود في الحاره اللي جنب مول سيبس على طول دي. هنوصل ازاي اصلا عند مول سيبس؟ احنا واقفين في شارع الجيش في العتبه، واللي هعمل لكم عليه زوم دلوقتي ده كوبري الازهر. انتوا تنزلوا محطه مترو العتبه، يعني تركبوا مترو من اي مكان وتنزلوا محطه مترو العتبه وتسالوا على اول شارع الجيش، هتلاقوا كوبري الازهر اللي انتوا شايفينه ده، تفضلوا ماشيين على طول. ولو جايين بميكروباص كمان قولوا عايزين ننزل في العتبه عند شارع الجيش، هينزلكم برده تحت كوبري الازهر اللي عملت لكم عليه زوم دلوقتي. هتفضلوا ماشيين كده وهتلاقوا مول سيبس قدامكم، ولو سالتوا عليه كمان كتير قوي مشهور وكتير قوي هيعرفوكم مكان. يعني هنفضل ماشيين كده، هنخش من جنب مول سيبس على طول. الحاره دي اسمها حاره دسوقي، على اولها محل المربع تو الذهبي وكمان الطاووس. هنخش بقى في الحاره دي زي ما انتم شايفين، وهنفضل ماشيين كده لحد نمله مول. مول النمله ده مشهور جدا في الشارع ده برضو. الشارع ده هتلاقوا فيه محلات كتير برضو جمله، وفي محلات بتدي قطاعي بس اغلبه جمله. هنفضل مكملين زي ما انتم شايفين كده لحد ما نوصل عند المكتب اللي احنا صورنا فيه النهارده. هوريكم برضو علامات مميزه، هيقابلنا 3 لاين ده على شمالنا كده على يميننا. هنفضل مكملين بعد 3 لاين زي ما انتم شايفين كده، هنلاقي كمان ده نمله مول اللي انا هعمل لكم عليه. بصوا ده نملة مول، ده أول يافطة ليه، وفي تاني يافطة دي اللي احنا هنخش قدامها على طول. بص دي تاني يافطة لنملة مول برضو زي ما انت شايفين كده. وهنا كمان هتلاقوا محل سندس بتاع الأطفال، ده عملنا منه جولة حلوة جدا. هنخش على طول باب العمارة اللي بعد محل سندس على طول، اللي هي على أولها كمان علي حسن رجالي كاجوال. بصوا بديكوا علامات كمان، هتلاقوا اليافطة دي فوق على أول العمارة. احنا هنطلع للدور الثالث، مكتب يا مسهل لملابس الرجالي، والعمارة دي برضو فيها ولاد رزق بتاع الكاجوال، عملنا منه جوالات حلوة جدا واسعاره حلوة قوي، بيدي جملة وقطاعي برضو. قابلنا كده مكتب اسرار واحنا طالعين. وبصوا هنلاقي اليافطة كمان بتاعت مكتب يا مسهل، هنكمل مع بعض زي ما انت شايفين كده. هنطلع هنا هنلاقي ولاد رزق اللي هو المكتب اللي فوق اولاد رزق على طول. بصوا كل الشغل ده تبعه طبعا، هو عنده رياضي وبيتي واولادي رجالي، شغل بحر وشغل خروج، كل حاجه موجوده ما شاء الله عنده، وكميات كمان للجمله. يعني هتلاقوا كل، احنا ما جبناش 10% من كميه الموديلات ما شاء الله اللهم بارك الموجوده في المكان. وفي شحن لكل المحافظات، وفي داخل القاهره كمان. للاسف ما فيش تليجرام، انا حاولت اسال لكم ما عندوش تليجرام للاسف، المعامله على الواتس على الرقم المظاهر عندكم طول عرض الفيديو على الشاشه. ما تنسونيش في اللايك، واشوفكم على خير في جوله جديده ان شاء الله.